الستار على منافسات بطولة كأس الخليج لكرة القدم خليجي 25، المباراة النهائية. ابو علي، صوتك يا مرة، دا اجاوب على هذا التليفون. ايش دا اسوي اني؟ دا اغني؟ مو دا تشوفني دا اشتغل؟ شفتي؟ طلعتي صوت مرتي واعرفك كل الزين. شوية سكتي بلا زحمة عليك، دا ارد على هذا الاتصال ضروري. شلون اعوف الشغل هسه واشتغل بيه واخليه يطلع صوت منا الباكر؟ اعوذ من الشيطان، اعوذ من الشيطان. تفضل عيني استاذ ابو ضياء، الجو الك. الو، هلا ابو علي غاتي، زينين الحمد لله، وانت؟ الله يسلمك، دوم بخير. اي، باكر اللعبة مال العراق وعمان، ان شاء الله يسووها هذول الابطال ويفوزون يرفعون راسنا. تعالوا انتوا ابو ياسين وابو منتظر يمي بالبيت نباوعها سوا. عين غطا وعين فراش لكم. ابو ضياء، ما يجون ما يجون، تعالوا يا جهال، ابوكم يريد يقلب البيت قهوه. الو الو، ايش بيك يا مرة؟ صدقتي دا اشاقه وياهم قابل صدق. شوف ابو ضياء، من هسه اقول لك ما اريد اي احد يجي لبيتي بوقت اللعبه، ما ناقصني دوخه، البيه مكفيني، ترى اخذ غراضي واروح ببيت اهلي، لا تقول ما قلت لي. تعالوا يا جهال، احكوا ابوكم ضغط السعد. راح تموتين دا الزواج الثانية؟ اسم الله اسم الله. ها هي يا مرة انسي، انا على والديهم اذا يجون. ها هي نروح للقهوة نباوعها. ها يابا، مو قلت لك نروح انا وياك واصدقائك هم للبصرة نحضر لعبة العراق وعمان، ما قبلت. زين هسه نباوعها هنا يابا، لا تجيب احد للبيت، امي ما تقبل. مو قبل كم يوم رحت باوعت اللعبة مال العراق والسعودية بالبصرة، شو تريد بعد؟ اشتغل سكرتير مال رئيس الوزراء اني حتى يوميا تريد تروح للبصرة خري مري؟ اقعد واسكت بدل ما تكون ويا ابوك اني اعلمك. بابا عافية، باكر لعبة العراق، ما نريد احد يجي عندنا بالبيت، خلينا نبقى بوحدنا ناخذ راحتنا ونباع لعبة العراق كلنا سوية كعائلة ونشجعهم للاخير، وبعد لا تضوج ماما ترى ازعل منك. وانتي خوش امك مدربتك علي، عافية. يلا ماشي بنتي، باكر نباوعها اللعبة كلنا سوا، تدللين. واخذوها مني، باكر العراق فايز اقل شيء 2-0، ويا رب نفوز ونفرح باكر يا رب. باذن الله باكر فايزين. عافية بابو ضياء، العراق الاصيل اللي ما يعوف عائلته ويبقى يباع اللعبة وياهم، كبرت بعيني. عاش العراق وعاش ابو ضياء، ان شاء الله الفوز باكر عراقي. وهلا هلا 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 هلا. أنا جيت كملت كل شغل المحل اليوم من وقت حتى اتفرغ للعبة. يلا كملوا كل شغلكم، ما بقى شي وتبدي اللعبة. المنتخب اليوم محتاجنا الشجعة. هلا، واليوم راجع من وقت راح ياكل راسي ومنا لعبة العراق رحت بيها ام ضياء. هلا بيك يا رجال، زين سويت من عفت الشغل وجيت، يستاهل العراق، ما عندنا شي مكملين. كملت تركيباني هسه وضياء بالسوق على جيه، ومزعلة اذا تنظف راح تكمل تنظيف. الله، هذا صوت ابويا، يمكن اجى هم. زين خلينا ننقذني من امي، يوميا تريدنا ننظف حتى بلعبة العراق. بابا بابا، اليوم يومك يا عراقي، هلا يا ابو الغيرة، العب العب خلي خصمك دوم يبقى بحيرة. الدنيا محترقة برا اليوم على مود اللعبة، تعالوا شوفوا العالم ايش دا تسوي، دا تضرب دقلات بالهواء. اويلي لعد بالملعب هسه صاير الا طحين. يابا اشتريت اعلام العراق كل واحد بينا، طيني فلوس. كملت السبحة هسه، اجى المخبل مال البيت، كان جبت بس علم واحد، ايش دعوة جايب هالقد اعلام لكل واحد بينا، راح يطلعونه بالتلفزيون ويصورونه. انطيك فلوسك بشرط، اذا فاز العراق، واذا ما فاز كل شي ما انطيك، مشكلتك بعد. يا عراق فوز، لا تخليني اطلع من الطريق واخذ فلوسي من ابويا بطريقة غير شرعية. يا عراق. بابا حباب عليك الله، احكي يا ماما، حتى بيوم لعبة العراق تريدني انظف، وين نروح الوطنية بالموضوع؟ غير نقعد نحضر نفسنا قبل لا تبدي لعبة العراق ونعوف كل شي ونتونس بهذا اليوم. العالم كل شغلها عايفته، يصير هيجي ابدعت العراق بابا. تعاي بنتي، تعاي يمي يا مرة، مزعلة اليوم معفية من الشغل بمناسبة لعبة العراق وعمان. اريد الكل اليوم فرحان، ماكو احد ضايج ابد. اني الك هم توقعين بيدي بسيطة. ها هي مثل ما يقول ابوك، خلي يولي الشغل، اهم شي نتونس اليوم. يلا تعالوا خل اصب لكم اكل تاكلون قبل لا تبدي اللعبة. يا مرة اليوم اريدك تقلبين الجو بلعبة العراق، سوي لنا فت حلاوة وكيك وشوية عصير من ايدك الطيبة يا طيبة، نمزمز بيهن من نتفرج اللعبة. ايش طلعت هاي لعبة لو عرس؟ تدلل يا رجال، غمض فتح تلقان صايرات، يستاهل العراق. تعاي مزعلة بسرعة عاونيني دا نسوي حلويات لابوك عيني على مود اللعبة. ها بابا، مو قبل كم ساعة كنت حباب، اكو واحد ياكل حلويات باللعبة غير رياضي. انت ايش كنت تحب الاكل؟ حتى بلعبة العراق ما نرتاح. ها واني نسيتوني؟ شو تسوون؟ سووا لي هم، انتم ما تعرفوني باللعبة، الفعل هواي يراد طاقة. تعال انت بالطاقة، روح جيب لي نشا و baking powder وبيض بلف، اليوم اركضك اكثر من لو عيب العراق باللعبة، بسرعة. عافية بماما الحلوة، عجبتيني، خل هو هم يتعب مو بس احنا. ضياء ضياء تعال، شو اللعبة لحد الان ما بادية؟ ليش؟ ايش وقت تبدي؟ تأخرت. اوقف يابا، خل اخابر الاتحاد العراقي اقول لهم ابدي اللعبة، ابوي يريد يبوعها هسه. يابا غير بعد ساعتين تبدي، ايش بيك مستعجل؟ اصبر. ها تمام زين، وتعرف على يا قناة تبدي؟ مو تورطنا، لعبة اليوم حياة لو موت. على قناة MBC 2 يابا، طمن، الف قناة رياضية تبثها اليوم، عليك الصافي. ها خوش. والمنتخب راح يلعب بال dress الاخضر لو الابيض؟ الاخضر دائما منحوسين بيه من نلعب. ابيض ابيض يابا. تعال خلينا نقعد انا وياك ننتظر تبدي اللعبة، احسن حل. الله باعي ماما، كل البنات رايحات للبصرة للملعب يباعن لعبة العراق. ايش قد حلوة الاجواء هناك، لو رايحين احنا. ايش قد حلوة الاجواء، انت شايفة الشباب بالبصرة هسه اكثر من التمن. هو انا اخذك وياي للسوق ابتلي على روحي، النوب اخذك للملعب، قعدي وسكتي وباعيها بالتلفزيون وستري علينا. حقهم طبعا، ما يقامون هيك جمال عراقي رباني، ما لومهم. شبلك ما يقامون جمالي بصورتك هاي كأنك مردانه. تعال يلا اخذوا وياي الغراض، نروح نقعد وياهم بسرعه، ما بقى شي للعبه وتبدي، لا ابوك يضوج من عندنا. الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك، في رباك، والحياة والنجاة والسناء والرجاء في هواك، في هواك. هل أراك، هل أراك سالما منعما وغانما مكرما، سالما منعما وغانما مكرما. هل أراك في علاك تبلغ السمة، تبلغ السمة، موطني موطني. يونس محمود وينه؟ شو ماكو ما يلعب ليش؟ يابا احنا مو ب 2007، بدنا نلعب ب 2023. يونس محمود اعتزل اليوم البارحة. هذا شبيه ابو الازرق بس يركض وياهم ما يطلعوه، ايش نزله للملعب؟ يوم هذا الحكم مال اللعبة هو المسؤول عن اللعبة، غير يحكم. شو ماكو لواعيب حلوين؟ اي هذا حلو اللاعب يشبه كريستيانو، شو اسمه هذا؟ نشبي وقت حلو ما حلو، لا ارجع هسه بالكوشة، باعي وسكتي. مرة أخرى المحاولة، مرة أخرى هنا الله جول! اخو خيتي هذا اللاعب سبع، يما فدوى لله على هذا الجول الخنفشاري، الله يحفظك لامك ان شاء الله. جول! هذا ابراهيم بايش البطل، يقول حتى هو مغمض. اوه العراق واحد، العراق واحد، عاش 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 العراق عاش. ركلة جزاء الآن، المحاولة والهدف. عمي هذا جزاء كلك هيك الطو، ليش ما صفر الحكم؟ الوقت انتهى. 100% مرتشي هذا الحكم، ما يستحقون هذا الجول، حرامات. يلا وينكم لواعيبنا اهل الغيرة؟ لا لا، اخ لو لزمه للحكم الا اكسره. اوف، ليش ما صدها هذا الجولتشي؟ لو اني نازله كان صديتها. كرهت هذا الجولتشي، بدلوه. يلا يا اسد، امجد، عطوان، ان شاء الله هدف، الله! جول جول يا بطل. أوه. على كيفك يا رجال، لا تقلب لنا الفرح حزن، هدي هدي. جول، طلعوا برا ولكم، طلعوا. yes، 2-1، هاي فزنا فزنا، عاش العراق. الان حذاري الى مثل هذه الكرات، كره ملعوبه الان وهنا الهدف. انا على ابو الطوبه وانا على ابو. هنا الهدف اذا بالنسبة الى يا رجال عيب، ما تسوى هي طوبه، بعدنا متعادلين يا معود. ها هي، ما دام رجعوا بالنتيجة وتعادلوا مرة ثانية راح يفوزون علينا، الواعيب لو تماسيح. خرب ان دروحي من الطوبه، ايش جابك هيك طبيتي بالجول؟ ان شاء الله الهدف الثالث قادم لمنتخبنا الوطني، كره ملعوبه الان هنا عراقية، الله! جول، الله اكبر عليك يا عراق، جول. احنا لا اسسنا الملعب واحنا نلعب بيه، احنا لا اسسنا الملعب واحنا نلعب بيه. جيب الكاس جيبه، جيب الكاس جيبه. اوه هذا جول يا هلا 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 هلا. بابا حباب، خلنا نطلع نفتر شوية بالسيارة نحتفل بفوز العراق، حالنا من حال العالم كلها طالعة تتونس، الأجواء برا تخبل كلش. يلا بابا حباب حباب. بنتي صوتي رايح من اللعبة وتعبان ما بي حيل، هسه برا صايرة باتفاق إذا نطلع نعصى بالازدحام، خليه هسه نحتفل بالبيت. اوف بابا، شلون راح نحتفل على اساس؟ شكرا، كل شي ما اريد منك، زعلتك بعد ما احكي وياك. ماما صري فد يوم حبابة وطلعينا، او قولي البابا خي طلعنا الفد مكان، العالم كلها طلعت تحتفل بفوز العراق، حتى لو بس هالمرة طلعونا وبعد منا الألف سنة لا تطلعونا عادي. ايش قد تحبين الدياحة والفرفرة؟ قعدي وسكتي، طلقات يضربون برا بكل مكان من ورا فوز العراق، تردين كتلين واحد بينا من نطلع؟ انسي ماكو طلعة. انا الصوتي جيت حكيت وياك، يا يوم انتي طلعتيني ولا عبالك اني بنتك، ما تحبيني ابد، انا بعد ما احبك خلاص. وين طالع؟ راح تحتفل بفوز العراق؟ طلعنا وياك حباب، وش تريد اسوي لك اخوي حبيبي؟ لا حبيبي ولا بطيخ، طالع ويا اصدقائي وكلهم شباب، وين جاي وياي؟ اتاخر هم، ابقى بالبيت احسن. دروح انت الثاني، تحب اصدقائك اكثر من عندنا، عبالك اخ جايبي من باب الشرجي، لا اعرفك ولا تعرفني بعد. اما محسوبة مثل البشر اني، لا اطلع ولا اطب، حتى بفوز العراق يا ربي. عد عندي عائلة ولا واحد بيهم يطلعني، شنو بي ابو خريان اني؟ ما اريدكم بعد ولا احكي وياكم ولا احبكم ابد. يا رب فالطلقة من الطلقات اللي يرموها في فوز العراق تجي بيا واخلص وارتاح. يما يما، ما اريد اموت، ما اريد اموت، احب الحياة، لحقوني لحقوني.